سرطانات وجراثيم للشخص. لازم تاخذي البيض مرة مرتين قبل الإطعام. فلازم نوعي العالم عن، بعدين ننتقل للاعراض المرافقة. واعي. حاجة منفعه او القضية من هي حاجة من ساعة بهاي الحالة. البول الداكن اللون. بتعرفي انه هي بموت، ما لازم. لما يصير عندك حالة اسهال لازم تحطي له مية املاح. قسم الشكاوي والاقتراحات في عندنا. يقول الحليب الصناعي. الحليب الصناعي.